بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يستعملنا في طاعته، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. ونسأل الله يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. أولا فنحمد الله عز وجل أن جعلنا من أهل شرعه ودينه، ومن أمة نبيه محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. دين حنيف وشريعة سمحة تركنا عليه الصلاة والسلام على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. والله عز وجل يريد من المسلم والمسلمة أن يكون ذا خلق رفيع وذا منزلة عالية على وفق منهجه سبحانه جل جلاله وشرعه وأحكامه، ووفق سنة نبيه عليه الصلاة والسلام. ولأجل أن يسلك المسلم هذا الصراط المستقيم بينه الله عز وجل له وأبانه له النبي عليه الصلاة والسلام، وكذلك حذر الله ورسوله عليه الصلاة والسلام مما ينغص ويخدش سلوك هذا الطريق. ولذلك حذر الله عز وجل تحذيرا شديدا من الذنوب والمعاصي، وبينها لنا النبي عليه الصلاة والسلام في سنته وأحاديث كثيرة جدا. وأعظم هذه الذنوب الفواحش. والبعض ينصرف ذهنه حينما يقال فاحشة إلى فاحشة الفرج أجلكم الله، بينما أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. والفحش هو سيء الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة، سواء كانت بالقول أو بأفعال الجوارح أو الفروج أو حتى الأعمال القلبية. كل عمل وكل فعل قبيح لا يرتضيه الله عز وجل فهو من فاحش الأقوال والأفعال، كما ذكر الله وذكره النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ظهر منها الذي نعلمه، وبطن الذي لا نعلمه. وقيل ظهر منها الذي يظهره الناس بأقوالهم وأفعالهم وممارساتهم، وما بطن منها الذي يفعلونه الناس خفية عن البشر، لكن الله لا تخفى عليه خافية سبحانه جل جلاله. ولهذا يجب على المسلم أن يحرص حرصا شديدا على أقواله وعلى أفعاله وعلى تعاملاته، وأن يظهر بالمظهر الذي يرتضيه الله عز وجل. يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله يغار، وغيرة الله أن تنتهك محارمه، ولذا حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، أو كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام. ومعنى غيرة الله أن الله لا يرضى للمؤمن إلا كل ما هو خير له وأصلح، ويغار إن انتهك المسلم والمسلمة حرمات الله عز وجل واقترف الذنوب والمعاصي. ولذلك حرم الله عز وجل النظر الحرام والإتيان إلى مواطن الفحش، يعني غيرة، كل ذلك غيرة على نسل الناس وأنسابهم، فحرم الزنا سبحانه جل جلاله. وحرم الله عز وجل أكل مال اليتيم والسرقة وغصب المال والربا غيرة على أموال الناس. وحرم الله عز وجل قتل النفس أو الانتحار أو إلحاق الأذى بالنفس غيرة على أرواح الناس. وحرم الله عز وجل الخمر وكل مسكر ومفتر غيرة على عقول وعلى أذهان الناس. ولذا يجب علينا جميعا أن نبين لأنفسنا أولا شرع الله عز وجل ومنهاجه من خلال قراءة كتابه سبحانه جل جلاله، والتفقه فيه، وتدبر الآيات، وقراءة القصص التي بينها الله عز وجل لنا في كتابه الكريم، وأيضا اتباع سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام، قراءتها وسؤال العلماء، وأيضا أن ننأى بأنفسنا عن مواطن الخنا والفحش والزور والبهتان، وألا نصحب أصحاب السوء والفاحشة، وألا نمضي في طريق نعلم أن هذا الطريق سيوقعنا فيما يغضب الله عز وجل ورسوله عليه الصلاة والسلام. أجهزتنا في أيدينا خيرا أو شر، ولكن هذا الخير وهذا الشر بسببنا نحن. فإن علمنا أن الله عز وجل، ونحن نعلم يقينا أنه مطلع على كل صغيرة وكبيرة، وأن الله لا تخفى عليه خافية، وأن كل ما نعمل ونقول ونفعل ونقدم عليه في كتاب عند ربي لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها
سنسأل عن دقيق الأعمال ودقها وجلها، فإذا علمنا هذا الأمر انتهينا عن كل ذنب وانتهينا عن كل فاحشة. الإشكال الآن أحبتي في الله أنها تسهلت وتيسرت سبل الوصول لهذه الأمور والعياذ بالله، من خلال الأجهزة، من خلال الحديث مع أصحاب السوء والذين لا يخافون الله عز وجل ولا يكترثون لهذا الأمر. وقس على هذا الغيبة والنميمة والوشاية والأمور هذه الذي توقع البغضاء والشحناء والحسد والتقاطع والفرقة بين عباد الله وبين الأزواج وبين الأسر. فلنتق الله عز وجل في السر والعلانية، ولا أعظم من تقوى الله. وأنتم سمعتم في الصلاة مع الإمام جزاه الله خير قرأ في الركعة الأولى والثانية: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله. فتقوى الله هي رأس كل شيء، وهي الوقاية من كل ذنب ومن كل سوء ومن كل مكروه. فنسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يبعدنا وإياكم عن كل شر وسوء ومكروه. وعلينا جميعا أن نحرص على أنفسنا وعلى أبنائنا صغارا كبارا ذكورا إناثا، نبين لهم هذه الأمور ونجلس معهم ونتحدث معهم ونخبرهم بعقوبات من يرتكب هذه الجرائم، وأن الله عز وجل جعل من بين هذه الفواحش فواحش عظيمة جدا، مثل الزنا وقتل النفس والإشراك بالله والربا وأكل مال اليتيم وغيرها، وأن هذه الأمور يترتب عليها عقاب في الدنيا والآخرة، ولا كما ذكر الله عز وجل في آيات عدة. وأخيرا الدعاء لأنفسكم ولأبنائكم فهو سلاح المؤمن، وعلى رأس كل رجل ملك حينما تدعو لنفسك ولأبنائك ولأبناء المسلمين يقول هذا الملك ولك بمثل. فلا تستخسروا دعوة في ظهر الغيب ومواطن الإجابة التي قد بينها النبي عليه الصلاة والسلام، ولنحرص على هذا الأمر. نسأل الله أن يحمينا وأن يحمي بلادنا وبلاد المسلمين قاطبة من كل سوء وشر وفتنة وفحش، إنه على كل شيء قدير. ونسأل الله يديم علينا هذا الأمن والأمان والسلامة والإسلام، وأن يجعلنا من الشاكرين الذاكرين له على الدوام، وأن يوفق ولي أمرنا لكل خير وولي عهده ووزراءه مستشاريه، وأن يأخذ بنواصيهم للبر والتقوى، وأن يبعدهم عن كل شر وسوء ومكروه، وأن يفرج عن إخوان لنا في مشارق الأرض ومغاربها، وأن يحقن دماءهم ويصون أعراضهم ويولي عليهم خيارهم ويجمع كلمتهم وينصرهم على من ظلمهم. واسمحوا لي على الإطالة، والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.